مش هكون بأوفر حقيقي لو قلت لكم ان دي احلى كوبايه حمص الشام ممكن تشربوها في حياتكم. نفس طعم المحلات اللي هي بتكون غاليه بالظبط، ولكن انضف واحلى، واحنا عارفين احنا عاملينها ازاي. كل حاجه فيها زي الفل. يا رب. معانا هنا ربع كيلو حمص انا نقعاه في ميه بقاله ليله كامله عشان يبقى سهل معانا جدا في السلق ما يغلبناش. حطيت فيه ميه سخنه مغليه من الكتل وهسيبه دلوقتي لحد ما يغلى ويتسلق. في الوقت ده هقول لكم هنعمل ايه تاني. في الوقت ده على النار بقى هحط ميه سخنه برضو طماطم وعليها ميه مغليه من الكتل، وهسيبها لحد ما تتسلق ويطلع منها القشر خالص عشان اقدر ان انا اقشرها بكل سهوله. يفضل طبعا تبقى طماطم حمراء، انا عندي طماطم بتاعه السلطه دي بس برضو هستعملها. شايفين الحمص اهو هو دلوقتي اتسلق، ولكن بقى هدلق الميه دي خالص واحط ميه جديده مكانها. دي الميه اللي احنا نشربها. شايفين الميه نظيفه. انا غسلت الحله تاني وغسلت الحمص وحطيت ميه سخنه تاني من الكتل. دلوقتي هضيف الطماطم. شايفين بقى القشر دلوقتي طالعه بسهوله ازاي. هبدا دلوقتي ان انا ابردها واقشرها واخلطها في الخلاط. دلوقتي هبدا اضيف الطماطم. انا صفيتها علشان لو فيها بذر او اي حاجه ما تضايقناش واحنا بنشرب. هنسيبها بقى تغلي كده وتعمل مع نفسها، وهوريكم في الخطوه اللي بعديها لما يطلع لها ريم كده عادي خالص احنا بنشيلها. هوريكم واحنا شغالين. بصوا هو ده اللي انا بقولكوا عليه. فده عادي خالص، هو كده بتصفي يعني الطماطم عشان تبقى ايه في الاخر بس اللي هي الحاجه اللي هنشربها. فده كله انا بشيله واحنا شغالين لحد بقى ما تروق خالص، وفي اللحظه دي ببدا ان انا احط لها الملح والحواجب. اكتر حاجه بتضيف نكهه وبتخليها شبه طعم المحلات بالظبط هي معلقه الثوم دي. حطوه متقطع او مفروم وخلوه كده يغلي في الاخر معايا عشان يدي ريحه حلوه قوي. لو بتضايقوا منه ممكن تبقوا تصفوه بقى وانتوا بتشربوا، بس هو بيكون لذيذ قوي. وهنحط دلوقتي بقى كمون وهنحط ملح. مثلا نحط كده كمون، وممكن نحط الملح حسب طبعا الرغبه. حطوا ودوقوا لحد ما يتظبط معاكم. تعالوا بقى نصب احلى كوبايه حمص الشام. وبكده نبقى احنا عملنا احلى كوبايه حمص ممكن تعملوها في حياتكم وتشربوها. اعملوها بجد وجربوها، قولي رايكم. لو بتعملوها زي بنفس الطريقه قولي تحت في الكومنتس. ومتنسوش طبعا اللايك يا جماعه، وانكم تشتركوا في الشانل. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. السلام عليكم.